سلام حبوباتي، سلام الجوهرات تاعي، ربي ان شاء الله ينور ياماتكم كيما راهي منورة هاد السما ان شاء الله، ويطلق عليكم الخير كيما منورة هاد السما بهاد السحب ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي، نرحب كامل les جدد les abonnés اللي يدخلوا معايا العشر عبيدات اللي عندي، مرحبا بكم، نورتوني حبيباتي، وجودكم في la vidéo يكفي ويوفي. دعونا دعوه الخير، ابونيونا وجمجمونا وعلقونا، وهذا مكان تحبوا ما تجمجموش وما تعلقوش حطونا l'abonné، تحبوا ما ديروا حتى حاجة ادعيونا دعوه الخير، هذا مكان. نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله، ونبداو بسم الله la vidéo تاعنا لنهار اليوم. نبدا لكم بهاد المقاطع. donc انا صورت شوية مقاطع مقتطفات برك، mais الاهمية من la vidéo هذا راح نوري لكم حبيباتي مقطع صغير من la routine تاعي، و même temps راح نوري لكم واحد المنتج اللي هو روعه يا البنات وماهوش غالي خلاص، و vraiment على الكيف. يعني انا راني نشري فيه بدراهمي وشنو راني نفيد به من الناس، لانه الحوايج اللي راني نحط فيهم في الفيديو تاعي راهم vraiment دارجين. يعني كاين بزاف ناس يحبوا يفهموا عليهم est-ce que ملاح est-ce que مش ملاح، انا راني نجيب فيهم لخواتاتي وحباباتي. كيما شفتوا هذيك السليطه، الله الله بابا اللي راه يدير فيها سلطة عادي مقصوصة كلشي مربعات، طماطم خيار سلطة، ومن بعد نقليو شوية تاع بطاطا ونحطوها من الفوق. البنات روعه والبنه خيالية، ما تقوليش بالك راني ناكل في سلطة مع بطاطا وساي، لا لا بنينه تهبل. وهذا الرفيس تاع ماما تخدموا وحدها، ولا حبيتو ندير لكم وصفه عليه قولوا لي ندير لكم في القناة ان شاء الله مع مرور الايام. شوفوا معايا هنا هاد la sauce اللي راني نخدمو انايا، الزيت مع خل، نخلطوهم مليح يخرج لك كيما هكا، مع تحطي المحبيبة تاع توم لداخل. sinon كيما انا السلطة نحب ندير فيها تحبيبه تاع توم نهرسها فيها تجي بنينه روعه تحفة. فرق بين السلطة اللي تعود فيها التوم والسلطة اللي ما تعودش فيها التوم، vraiment فرق. ولا ما درتوش سلطة بالثوم غير جربوها مع الثوم وتشوفوا النتيجة تاعها خير كي تكون وحدها. شوية تاع بصله منا، وكما قلت لكم نخلطوهم مليح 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 بهذه الطريقة. جات ماما لتكمل la vidéo، بابا انشغل بحاجة خلاف. donc بهذا الشكل حبيباتي. ومن بعد تجيبي هذيك الحفنه تاع البطاطا وتحطيها لها من فوق اللي تكون مقصوصة مربعات مربعات. روعه يا بنات تاع les restaurants، يعني بدلوا شوية من انك تحطي سلطة وحدها والبطاطا وحدها، حطيهم بهذه الطريقة روعه يا البنات وشهيه ورايعه رايعه، يعني même الريحة تاعها كي تشميها روعه يا البنات. كنا حنايا درنا commande من برا، الحق صح بابا هو اللي طباخ ويخدم يعني الطبخ، donc كي شافو من برا هو يدير les commandes منا. قال بابا بلي اليوم راهي فيها تشخيشخه ومنا بابا ما يراطيش، donc كومونداها ودوك نوريها لكم كيفاش. الله يبارك تشهي يا البنات. راح بابا جابها وجا هو وبنت اختي، حط لهم كلاو هما لتما شوية، وبابا ما حبش يشبع روحو شغل حاب يجي يتغدى معانا. donc هادو هما حنا c'est déjà شوفوا كنا مديرين رفيس وخلصنا، donc مديسيدين باللي غدانا رفيس، mais لحساب مع ربي تلاقى بابا مع هذاك الراجل كما قلت لكم ويلا وجاب هذيك الشخيشخه. وشوفوا معايا داك الرفيس الله الله مع القريعه تاع الكازوز. واكيد الرفيس بلا البن راهو ما يكفيش، البن تاني دزوهنا جيراننا ربي يعطيهم الصحة ان شاء الله ويحفظهم. روعه يا البنات، وكانت سفره هايلة. يعني كما قلت لكم لحسب مع ربي ملي كان رفيس صبحوا زوج اطباق على الطاولة، والحمد لله على نعمته ان شاء الله ربي يدومها لينا ويرزق جميع المؤمنين ان شاء الله. انا تشخيشخه نموت عليها، نموت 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 عليها، تاع الدار تاع العراس تاع برا، المهم نحب كلش الشخشوخه يعني. même الشوربة نموت عليها surtout تاع العراس. ونخليكم مع الاجواء هذه الله يبارك مع السما، يعني شفتوها الصباح كيفاش ودركا كيفاش راهي تقلب الجو خلاص وصبت النو وخلي خلي، ومن بعد عاودت صحات الدنيا لها علينا. الان بعد ما كملنا الغدا ومنا قلت نصور لكم المنتج هذا نفيد به حباباتي وعلى هلاله. وشوفوا السومه تاعو راهي دير غير 320، يعني راهم دايرين عليه promotion يا البنات هايلة هايلة. شوفوا انا باش ما تقولش هي دير في الاشارات ومنا، parce que انا قناتي مازالت صغيرة ماهيش الاشارات même pas، ولا غير les vidéos اللي راني نصور فيهم راني نصور فيهم لحباباتي الناس. ماذا بيا انه نجذب الناس اللي راهم يعني من برا كي تشوف la vidéo فيه المنتج هذا تدخل تفرجي la vidéo تاعي. هذا ما كان، هذه غايتي. شريته ب 320 فيه 5 رؤوس، يعني هو عنده دراع واحد mais فيه 5 رؤوس، فيه هذا الشوشوار وفيه زوج تاع اللي يديروا les boucles، يعني اللي يديروا البابيليز، واحد على اليمين وواحد على اليسار ويدور وحده بلا ما تدوريه انت وتعبي لي يدك. وفيه ايضا حبيباتي الشوشوار وفيه la roulette وفيه واحد المشطه هكا دوك نمشط بها البنت اختي، يعني روعه يا البنات. البنات بعد العرايس شري هذا وتهني غير ب 320 برك. شوفوا باش ما نكتبوش على بعضنا، الشيشوار تاعو vraiment يشيح روعه، mais انا كنت مزروبه كم تعرفوا الاولاد الصغار ومنا ما يحبوش يطولوا في الحاجة ولازم ليه تكملي لهم وكل شيء. شيحت لها شعرها à peine برك ماشي كامل، دوك تشوفوا معايا كيفاش يعني راهو يشيح روعه. انا نشيح به سخون ودرجة الحرارة تاعو تطلع وتهبط من هذيك اللي وريت لكم في la vidéo. وهذه la pommade اللي هدرت لكم عليها في فيديو من الفيديوهات تاعي راهي روعه يا البنات وقمة، يعني ديريها قبل شوشوار، يعني بعد ما تدوشي وتخلصي تنشفي شعرك بالمنشفه وديريها يوم بعد تزيدي ديريها قبل ما تجي راح تجبدي شعرك، وديريها بعد ما تجبدي شعرك. اي روعه يا البنات وتحفه هذيك la pommade اللي قلت لكم عليها في فيديو سابق. هذه هي المشطه اللي راح ندير بها. شوفوا راهي سيليكون، لوحي تاعها سيليكون. شوفوا البنات هي كتعودي تمشطي بها تمشط لك شعرك وتليسيه روعه، mais لازم تمدي لها وقتك. donc كي تمشطي به من الاحسن انك تقسميه، ولا عاد شعرك قوي ولا عاد شعرك خفيف ديريه directement كيما تا بنت اختي الكبيرة شعرها خفيف درت لها directement هكاك، وتا بنت اختي شوية شعرها قوي كيما راكم تشوفوا هنايا. شوفوا كيفاش من المشطه بعدا يهبط الشعر lisse وتهبط من الجذور، mais ما نكتبوش على بعضنا راهي ماشي هذيك اللي تليسي لك شعرك تجي كيما تاع ال plaque، لانه هذه راهي تهبط الشعر ماشي تليسيه، هذه تنزل لانه ال plaque وحده اللي يدير. هذا راهو شيشوار ويدير الصوت يعني كيما تاع الشوشوار بعدا، اي منتج تحطوه فيها اي راس يعني تحطوه راهو يدير الصوت تاعو حبيباتي. شوفوا معايا راهي غير راني نعقب لها برك وشوفوا النتيجة كيفاش. واو يا البنات وخياليه روعه روعه روعه. وكم تشوفوا كيفاش راهي تقول لي شيلت ويلا هي زربي ومنا وخلي برك. donc راني essayé ندير لها le maximum من يعني المنتج باش ما تقلقليش برك. شوفوا يا البنات تحفة والله، غير 320 تجيبي بها هادو كامل. شوفوا انا لقيت في فيسبوك شحال من page، كاين اللي دايرين لهم ب 320، كاين اللي دايرينها ب 380، كاين اللي دايرها ب 350، 360، كل واحد وشحال. ولا لقيتو هي البنات غير ما تراطيوهش او مليح بزاف، ما تقوليش بالك او مش مليح بالك منا. سمعت انا عليه بزاف الاراء اللي تقول لك قاعد كيما تاع les poupées شغل ما نيلون كيما نقولوا حنا. كاين اللي قاعدة تقول لك انا شريته وفسد لي. خلينا الناس كاين اللي ما يعرفوش يستعملوا من الاخر، ما نكذبوش على بعضنا. استعمليه بالعقل كيما هذيك la brosse، ما تستعمليهاش وشعرك ماهوش سالك، سلكي شعرك وروحي استعمليها. تحفة يا البنات. شوفوا معايا النتيجة، هذه غير juste جوز بركة، اي ماشي قال مثلا عقبت لها عليه مليح وقعدت نمشط لها وكذا. هذه la brosse حبيباتي اللي ديروا بها شعركم اللي يجي wavy، روعه يا البنات هايلة. وهادو الرؤوس اللي قلت لكم يجيو منهم زوج، واحد تاع اليمنى وواحد تاع اليسرى. جيت راح ندير بنت اختي الصغيرة قالت لي خليني ما كلها ديري لي شعري خليه لي هكا وعجبني lisse خير من ديريه لي bouclé. المهم هنا شوفوا راني جيت ندير مع بنت اختي الكبيرة تاني. شوفوا هي شعرها شوية خفيف تمتم يهبط وشي شوار، قالت لي ديري لي directement بهادي، يعني تحبي ديري بها directement شعر كراوي، تحبي ديري بها تشيحي شعرك وديريها. انا pour moi شيحي شعرك وديريها خير وخير، ما تديش منك الوقت خلاص. نروحوا دركا للمسقي. شوفوا معايا البابيليز تاعها روعه. شوفوا انا حندي شعيرة خفيفة برك، هي من الاحسن تدي شعره اللي تكون كبيرة باش يعني تخلصي عليك وتجي خشينه، لانه الدرع تاعو راه خشين كيما شفتوا. ديو الشعرة على قد السمك تاعو باش يجيكم مليح. شوفوا ما تعبي روحك ما تدوري ما والو. وللامانة انا ما تعلمتش به bien parce que راني شريته جديد وكل شيء ما تعلمتش به، mais قلت ندير به la vidéo مادام بنات اختي عندي ونطلقوا لحباباتي ان شاء الله نفيدكم به. ربي ان شاء الله اي منتج تشوفوا راهو دارج ومنا انا راني ندير لكم فيه كيما الفيديو السابق. يا درت لكم فيه عديد من المنتجات اللي راهم دارجين على الاخر، درت لكم عليهم حبيباتي وعطيتكم راي صريح فيهم. كيما هذا ولا لقيتوه غير شريوه والله ما تراطيوه. وكيما نرجع نقول surtout العرايس راكم ما تندموش. شوفي ها من وحده فريدة، شوفوا من ضربه فريدة ما تبقاي لا تدوري في يدك وتقعدي تستناي فيه، ما تحرقي ما تقولي كيفاه منا ليه يخلص حبيباتي. وشوفوا كيفاش الشعرة تجي روعه، وكيما ديريها كيما تقعد، ما تقوليش بالك شعرية ومن بعد يطيح. ومن انا عن تجربتي ديريه ونساي يطيح لك من الاخر. وكما قلت لكم كي تعود يدكم تمشي به مليح راكم توليو تعرفوا ديروا احسن من النتيجة اللي درتها انا، parce que راني juste نتعلم فيه. bon حبيباتي ولا حبيتوا مثلا تحبيتوا تشريو من نفس الصفحة اللي شريت منها انا، ولا غير شريتو ب 320 وما هو لا اشهار لا والو. نعاود نقولها لانه قناتي راهي صغيرة وما شكيتش c'est déjà هذا اللي شريتو من عندنا la chaîne تاعو طالع اكثر من تاعي. donc نفيد برك حباباتي، ولا حبيتوا انكم تشريو من عنده نعطي لكم ال page تاعو اللي تحب تواصل معايا ونكتبها لها في التعليقات normal، sinon. تجي ونعطي لها ال FB تاعي وتتواصل معاه، ما عندي حتى مشكل. تشريو حباباتي والله غير ما تراطيو، parce que راني نشتيكم، راني ندير لكم في هاد المنتجات اللي نفيدكم بهم. d'accord حباباتي. المهم ان شاء الله تكبر القناة تاعي ونولي ندير لكم اشهارات ونولي نهضر لكم انا من الاخر، انا نعطيها لكم من الاخر. même ربي ان شاء الله كون يكتب لي ربي نولي ندير الاشهارات ومنا c'est bon، انا نتفاهم معاهم. كيما هكا وحده متبعتها تقول لك بلي انا كي نحب ندير اشهار مثلا نقول له بلي انا نعطي رايي الصريح، عجبني عجبني، ما عجبنيش ما عجبنيش، وهذه انا خدمتي، ما نكذبش عليكم. انا ماذا بيا مرة خلاف يكتب لي ربي نولي ندير اشهارات هكا، حاجة مليحة مليحة شريوها، حاجة مش مليحة ما تشريوهاش. علاه انا نربح دعاوي الشر ونولي نقول لكم روحوا شريو ومن بعد توليو تلقاوها مش مليحة؟ اول حاجة راح نخسر ثقتكم، وثاني حاجة حنخسركم كمتتبعين عندي. لا علينا حبيباتي، والله حبيت نفيدكم برك من الاخر. دوكا شوفوا معايا راح نروحوا لمسقي، راح نروح ندير معاكم التاكوس تاعي بالطريقة تاعي حبيباتي، هو والشاورما. عندي واحد الطريقة روعه، ولا تحبوا نحط لكم تاني la vidéo تاع الشاورما قولوا لي. كما سبق وخبرتكم راني ندير في مقتطفات فقط، بابا يعطيه الصحة هو اللي قص لي هذاك الدجاج، يعني شوفوا ديروها رقيق خلاص، شوفوا زي ما يجي، ما تجيش خشينه الحبة تاعو. و même temps من بعد راني نرحيه باه يولي لي زكي اكثر واكثر. شوية تاع ملح، شوية تاع les épices اللي عندكم حطوهم، ماشي اللي عندكم تحطوهم معناها كمون وما نعرف واش، لا لا، يعني توابل الشاورما، توابل الفلفل الاحمر، الفلفل الكحل، الفلفل الابيض. على الحق البناتي كملي اذن ونرجع لكم حبيباتي. فيدينا الكمون وهذوك اللي يكونوا الريحة تاعهم تكون قاصحة بزيادة. هذا الشكل حبيباتي نحط لهم شوية تاع زيت، ونحط لهم ايضا كما قلت لكم الحمار، surtout الحمار حطوه حبيباتي ما ترطيوش انه هو اللي يعطي لكم هذيك الحموريه. وحطوا مغرفه تاع الطماطم، تاع الطماطم المصبره، خلطوهم مليح حبيباتي مع الزيت، ما تنساوش الزيت، خلطوهم مليح مليح بالمغرفه، خليهم شوية قسمه انهم يدخل برك الطياب هذاك في جسم، يدخل برك في بعضهم، يعني يدخل في بعضهم المكونات واحد 5 دقائق 10 دقائق. ولا كنتو مزروبين ولا ما كنتوش مزروبين وجدوهم وخليهم في قاعدين في فريجيدير حتى تعودوا رايحين تخدموا. كيما مثلا انا مش مالفه نشري الكسرة، مالفه نخدمها وحدي في الدار، donc التاكوسي وحدها والشاورما وحدها. على بالي mais انا فاتني الحال وما لقيتش وقت باش نخدم كسره التاكوس وحدها، راح جيت باش نشري ما لقيتش تاع التاكوس، donc شريت تاع الشاورما وقلت خلي l'essentiel ندير مادامني بديتو ça y est. فهمتوا حبيباتي؟ تحطي الزيت تاعك يسخن مليح، تجيبي directement تاعك هذاك الدجاج تلوحي في هذاك الزيت تخليه يتقلى مليح. هنا انا راح ندير واحد la sauce اللي رايحة نسقي بها تاع التاكوس، لانه التاكوس بلا la sauce ما درنا والو. تجيبي الحليب، انا تحمست ودرت على الرام وفضلت لي خير ربي، donc ما تحمسوش وما ديروش قدي. حطوا فيها نشا، ما تحطوش فيها la farine باش تبقى لكم جارية وباه ما تجيكمش كيما كي شغل كي تاكلي في البيشاميل، لا لا، حطي لها نشا وحركي مليح حبيبتي حتى يذوب لك هذاك النشا مليح. جيبي لي les épices تاع الثوم بودر، حطيها حبيبتي مع شوية فلفل الكحل، خلطي مليح وملحي، ما تنسيليش الملح، ملحي حبيبتي، وحطيهم في الطابونه، يعني في الكوشة، وقعدي حركي فيهم مليح. تحبي باش تجيك حمراء زيدي حطي لها ملعقة تاع الطماطم، sinon تحبوا ديروا بالفرينه، ما عندكش نشا ديري بالفرينه normal، mais بالنشا تجي حلوة وزاكيه خير من la farine، parce que la farine تجي كيما واش اسمه كيما البيشاميل. شوفوا معايا هنا شهيتكم في الجنة كيفاش جا روعه هذاك الدجاج. والبطاطا تاعي تاني راني حطيتها تتقلى. هاي la sauce تاعي بعد ما جات، الكاميرا راهي شوية ظلمتها، راهي جات حمراء mais في الكاميرا جات شوية ظلمتها. حطوا الجبن، عندك الجبن تاع الطلاء، الجبن هذاك تاع المربعات، عندك الجبن تاع المبشور، حطي الجبن وفرمجيها وخليها تتخلط. فرمجي حبيبتي ما تخافيش، انا ما حطيتش غير هذه المغرفه قدامكم برك، حطيت المغرفه هذيك ومن بعد يلاه زدت حطيت باش تجيني مفرمجه على الاخر كيما نقولوها. هكذا حبيباتي. شوفوا معايا الجاج تاعي بعد ما وجد لي جاي يشهي والريحه تاعو تحفة يا البنات. هنا شوفوا انا pour moi ما نشتيش ندير هكذا لانه ما تجينيش الحاجة زاكية، باش انا نحط شوية تعضي عضه ما تجي توصلي للمسقي لابسي لا لا. قلت انا ندير directement نرحي خير نرابي. شوفوا كيفاش يجي، و même كي تحطي تعودي تاكلي تحسي بلي راكي تاكلي فيه. والطاكوس هو يجي مليان مش كيما الشاورما، لانه الشاورما تجي شوية طويلة والطاكوس هو يجي مربعات، donc يجي زاكي خير من الشاورما. هنا شوفوا معايا خويا هو اللي راح يدير لكم الطريقة تاع اللف، يعني كيفاش راح تكون، شوية تاع la sauce، شوية تاع les épices عمري، يلا حطي مش les épices، حطي المكونات، يلا بطاطا وهذاك الواحد، ولا عندك سلطة طماطم تحبي تضيفي بصله، الشيء اللي تحبي تضيفيه ضيفيه. المهم انا الطاكوس درته لكم على الطريقة تاعو. تاني كيما انا راح نحمرو في المقله برك، تحبي انت حبيبتي تحمريه في الكوشة حمريه، حطي له شوية كيفاش، حطي في plat، حطي. حطي فيه الورق papier cuisson، sinon حطي فيه الزيت وحطي فيه التاكوس تاعك حبيبتي، حطي له الفرماج من الفوق هذاك râpé وحطيه يتحمر لك من الفوق وشهيه طيبة. mais انا pour moi نشتي نديرو في المقله خير، يجي محمر من كل الجوانب تاعو ويجي تحفة يا البنات. دوك تشوفوا معايا النتيجة في الاخر، وشهيتكم طيبة ان شاء الله حباباتي. يعني انا التاكوس راهو ما فيش خدمة كبيرة، كون نقولوها مثلا جيت راح ندير معكم العجينة تاعو وكذا، ولا مثلا جيت حندير شاورما ودرت العجينة تاعها وكذا، نقول لكم نصور لكم فيديو من الاول للاخر تاعهم. mais كي شغل درت مقتطفات برك، قلت خليني نصور معكم la routine و même temps نعطي لكم هذاك المنتج اللي قلت لكم عليه. هنا بنت اختي الكبيرة يعطيها الصحة حبيبتي وعزيزتي، راهي جات راح دير واحد la sauce تجي تهبل تحفة يا البنات، مع المكونات شاورما مع التاكوس ومع البطاطا وحدها تهبل. ديروا شوية تاع مايونيز مع مغرفه تاع صغيرة تاع طماطم مصبره وشهيه طيبة، وتشوفوا المذاق روعه تحفة تحفة تحفة. يعني قد ما تحطوا الملعقه تاع وش اسمه تاع الطماطم، حطوا معاها الطماطم وشوفوا معايا التاكوس الله الله كيفاه جا متشقشق روعه مليان من الاخر. ما تقوليش هو يجي فارغ، شفتوني قد ما حطيت mais يجي مليان. شوفوا هاي، شوفوا النتيجة بعينكم. شهية طيبة حبيباتي، وان شاء الله يا ربي la vidéo تاعي يكون خفيف ظريف عليكم، نكون فتكم به بوصفات وتاني ب la routine جبتوا معايا شوية وقت وبهذاك المنتج ان شاء الله كما سبق وخبرتكم. والله يا البنات لكن حابين تشريو نمد لكم انا هذه الصفحة اللي تواصلت معها راهي ثقة، و même temps تشريو يعني من عنده، كونوا هانيين باللي المنتج يوصل لكم كما وصل ليا ان شاء الله. مبقى لي غير اني نقول لكم نشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله على نفس القناة. ولا عجبوكم الوصفات اللي درت لكم قولوا لي، يعني شاركوني الاراء تاعكم في التعليقات حبيباتي. ولا كنتم ما تحبوش يعني من نوع تاع الناس اللي ما يحبوش يعلقوا معليش ادعونا دعوه الخير. نشوفكم فيديو اخر.